فسر لي. فسر لي اليوم اكيد في اخر حلقة في 2025 من بنة الافام ومن فسر لي. اكيد نحن نعاودوا نرجعوا نتقابلوا ان شاء الله à partir من نهار الاثنين الجاي في موعد الصحة النفسية فسر لي على بنة الافام في موزايك افام. Donc اكيد لازمنا نحكيو على ال fin تاع 2025، surtout انه bon نشوفوهم ساعاتك les reels، les TikTok، يقول لك لازمك تقيم عامك وتعرف كيفاش تحط les objectifs نتاعك، وهاو كيفاش نجموا نعرفوا رواحنا نجحنا في عام 2025 والا لا، كيفاش نحسنوا من عام 2026. Bon، ساعات ممكن ناخذوهم au sérieux، ساعات لا. اما اليوم بالحق باش نحكيو فيه الموضوع انه باش نكتشفوا انه راهو مهم انك تقيم العام اللي تعدى، et surtout باش كيفاش نحضروا رواحنا بطريقة واضحة et surtout واقعية للعام الجديد. Donc اليوم الموضوع نحكيو فيه باكثر تفاصيل مع الاخصائيه النفسية ايناس شعنبي. مرحبا. عسلامة يسري. Alors ايناس، عام 2025 c'est bon، مازال له خلينا نقولوا 25 ساعة بالضبط، 25 ساعة ودرجين هكاك باش ندخلوا في العام الجديد. Donc خلينا نفهموا علاش مهم انه ساعة بيناتنا وبين رواحنا من المهم انه نقيموا عام 2025، نرجعوا نشوفوا، نغزروا في المرايه، نشوفوا شنو اللي صار بالضبط. الاهمية نتاع التقييم هذايا علاش؟ خلينا نفهموا معاك، est-ce que juste هكاك ترند موجود على les réseaux sociaux والا هي حاجة بالحق لازمنا بيناتنا وبينات رواحنا نعملوها؟ باهي، علاش؟ En fait هو شنو نحن في انا contexte نحن قاعدين ننتقلوا من عام لعام. Donc c'est une phase de transition، مرحلة انتقاليه، c'est un passage symbolique من كيما نقولوا احنا من وضعية لوضعيه اخرى. Donc واي تغيير في حياتنا c'est normal انه باش يخلي معناها اثر على نفسيتنا، باهي والا لا. Donc الهدف من التقييم اللي نحكيو عليه مش باش نجي نقول لا تعدى عام باهي والا عام خايب واكاهو لا، c'est plutôt باش نفهم روحي انا شنو عشت، باش نعطيه معنى وباش نحضر روحي للعام اللي جاي من بعد. D'accord، donc هذه déjà باش نفهموا انه رواحنا شنو اللي صار بالضبط في عام 2025. Bon، انا ما نكذبش عليك، ما نتفكرش شنو برشا شنو اللي صار في 2025. لازمني نقعد، عرفت، ممكن un moment مع روحي نشوف شنو اللي صار، نقيد، باش وقتها ممكن واحد ينجم يقيم العام. ولكن grosso modo مهم انه d'ailleurs نقيموه العام هذايا من برشا نواحي الحقيقه، معناها مش كان هنا juste نشوفوا شنو صار في الخدمة ولا شنو اللي صار في العالم en général، خاطر اذا كان نشوفوا شنو اللي صار في العالم تو ندبروا معناها حاجات بسم الله ما شاء الله. ولكن bon، de toute façon مهم ان ناخذوا le moment هذاك ونقيموا العام اللي تعدى. لكن كيفاش باش نقيموه العام اللي تعدى؟ الساعة شنو المفاتيح، شنو les outils اللي لازم يكونوا عندنا باش نجموا نقيموه العام هذا؟ هي c'est plutôt مراجعه، وكأن باش نراجعوا اكثر منه تقييم، على خاطر كي باش نقولوا تقييم كاني باش نخرج في الاخر ب résultat باهيه والا خايبه. هوني باش نلقى الزوز normalement. Donc c'est plutôt باش نراجعوا شنو عشنا وشنو ما عشناش. كيفاش تصير؟ انا باش نسال روحي مثال شنو هما الاحداث المهمين اللي عشتهم وخلاو فيا اثر، تجارب، تغييرات، حاجات جديدة معناها عشتها. نسال روحي شنو هما الحاجات، les événements marquants اللي انا عشتهم، وشنو ما الحاجات وشنو ما الاثر اللي خلاوها عليا. Donc على الصعيد النفسي باش نروح نشوف روحي انا كيفاش عشتهم، شنو هي المشاعر اللي خلاوهم فيا الاحداث هذوكم، مشاعر فرحه والا العكس، حزن، غضب، باش نشوف روحي انا شنو ما الاثر اللي خلاهم. C'est كيما un travail d'élaboration psychique، انا je vais mettre des mots على الاحداث اللي عشتهم وباش كايني باش نفسر لروحي، باش نعطيهم معنى، شنو ما هما الحاجات هذوكم، وباش نسال روحي شنو هما الحاجات اللي تعلمتهم، كاني باش ناخذ هكا كيما نقولوا احنا مراجعه كيف كيف على روحي، باش نتعلم، باش ناخذ كيما نقولوا احنا باش نحطوا هاك ال compte rendu ولا Oui. انا شنو تعلمت على روحي، في شنو مثال. شنو نعملوا ficheات زاد العام من العام اللي تعدى؟ لا لا، ما غير مش بالضروره. Les étudiants d'ailleurs اللي يسمعوا فينا توا. مش بالضروره، ورقة وستيلو. ثم شكون اللي جاتو هكا ذكريات. Donc de toute façon اكيد ربي يعينكم les étudiants، اكيد نعرفوا que ce soit bac ولا حتى في ال faculté، حضروا رواحهم les examens، courage، هكا وقيت révision، ميسالش، نبداو بشوي بشوي، نستغلوا العطلة هذيا باش ناخذوا l'avantage اللي نجموا ناخذوه في الوقت هذايا، et surtout نجموا فرد مرة نكملوا نقيموا به العام هذايا. Donc مازلنا نحكيو على كيفاش نجموا نقيموه العام. اي، donc كيما كنا نقولوا شنو الحاجات اللي تعلمتهم على روحي، احتياجاتي، حدودي، ونسال روحي زاد شنيا على الصعيد في العلاقات، معناها على الصعيد الشخصي. شكون الاشخاص اللي خلاو فيا اثر. هوني باش نشوف بالباهي والا بالخايب، وباش نعمل كيما هيك ال tri، باش نفرز، باش نعمل فرز شكون الناس اللي تستحق اني نهزهم معايا للعام الجديد، وشكون الناس مثال اللي لا نخليهم في العام اللي فات، والا حتى مثال نحط حدود في تعاملاتي معاهم. من بعد نشوف روحي شنية الحاجات اللي نجحت في اني نحققهم. هوني راهو كي نحكيو انجازات مش بالضرورة نجاحات كبيرة وانجازات مش normal، حتى حاجات صغيرة انا نجمت نعملهم، تعلمت مهارات جديده، ولا حتى le fait اني مثال طحت ونجمت نقوم من اول وجديد، نجمت نقاوم، نجمت نتحدى الصعوبات. حتى الحاجات الصغار اللي انا نجمت نعملهم je les valorise، نثمن هيك المجهود اللي انا عملته، وكيما نقولوا احنا ونكافئ بروحي ونكون لازمني زاد فخور بروحي، خاطر النجاح en fin de compte نسبي، مش بالضرورة نكون حققت حاجات كيما اللي حققها غيري مثال باش نكون راضي على روحي. المهم انا نجمت نعمل حاجات، حتى حاجات بسيطه، وباش نشوف اذا كان ما نجحتش في حاجات ولا ما نجمتش نحقق اهداف، هاو كنشوف شنو هو اللي مشى، شنو هو اللي ما مشى، شنو هما العراقيل اللي عرضوني، شنو هما الصعوبات، باش نجم من بعد نتداركهم ونعرف كيفاش نتعامل معاهم. هو على ذكر الاهداف، ديما هكا مثلا نلقاو رواحنا par exemple ليلة راس العام، حتى ساعات في اللمة نتاع العائلة ولا بينات الاصحاب، نقولوا يلا شنو تتمنى العام 2026؟ هكاك عرفتك مع ال countdown في اخر السهريه. d'ailleurs تلقاو سهريه راس العام مع اسماعيل بن عيسى على موزايك FM، وقتها تو نعملوا ال countdown، تو l'équipe الكل نتمناو شنو نحبوا العام 2026. ولكن هذوما نوع من الاهداف لازمنا on les fixe، نشوفوا بالضبط شنو اللي نحبوا نحققوا ولا لا. ما نعرفش، d'ailleurs انتم تنجموا تخليونا les commentaires كان ثم من الاهداف اللي حطيتوهم العام 2025، شنو اللي حققتوه، شنو اللي لا، هل العام هذايا تخطى توقعاتكم والا ثم حاجات ممكن ما صاروش تحبوا تحققوهم في 2026؟ ديما هذا le débat اللي ديما يصير بينات العائله. ولكن الاهداف هذوما كيفاش on les fixe الساعه، بخلاف انه هكا نتمناو حاجات اكيد باهيه، ان شاء الله 2026 يكون مكلل بالنجاح وبالفرحه للناس الكل، اكيد اللي يسمعوا فينا وحتى لينا نحن هنا الكل في الاستوديو، لازم نعرفوا كيفاش on les fixe الاهداف هذوما باش ما نحكيوش على حاجة في ال vague، ما نحكيوش على حاجة غير واقعيه، نكونوا quand même ساقينا على القاعه، حاجة réaliste، واقعيه، واضحه، باش نجموا زاده نحن نكونوا ساقينا في القاعه، voilà. وباش ما نحطش روحي اخر العام في situation d'échec. باش ما نجيش خيبه الامل الكبير. voilà، معناها انا en fin de compte مش ما نجحتش، اما الهدف اللي حطيته من الاول هو ماهوش réalisable. Donc ça فما فرق بين ال résolution و l'objectif. خاطر ولات tendance توا les résolutions. ال résolution c'est هكا حاجة vague في ال flou نتاع حاجة عامة برشا، مثال باش نكون نسخه افضل من روحي، باش نحسن من روحي، باش نحسن في علاقاتي، هذه الكل حاجات في ال vague، ماهيش واضحه، ماهيش محدده. كي نحكيو على اهداف par contre هوني تكون حاجة واقعية وقابله للتحقيق، معناها انا نعرف شنو لازمني نعمل باش نحققها، معناها فما des stratégies وفما point معناها واضح باش نوصل له في الاخر، عندي منين باش نخرج وفين باش نوصل. باهي، donc فما طريقه efficace الحقيقة تعاوني باش je fixe les objectifs. هذوما باش ما نضيعش. تريقلوا اموركم 2026، يلا on note، مازال عندنا غدوه بركه، غدوه وقتها نوتيو ونحضروا امورنا باش كي تدق ساعة نص الليل وقتها نبداو امورنا مريقل. يلا ايناس، اعطينا l'astuce. C'est la méthode SMART. كل حرف هي اختصار، كل حرف هو اختصار الخاصية لازمها تكون في الهدف. Donc SMART c'est S pour spécifique، M pour mesurable، A pour atteignable، R pour réaliste et T temporel. OK. نفسروهم. Bien sûr، لازم نفهموا شنو كل واحدة الساعة باش نعرفوا الاهداف كيفاش يتبلاسيو هنا ما بيناتهم الكل. كي نقولوا spécifique لازم يكون واضح ومحدد. باش نعطيو هيك l'exemple للعباد الكل توا اللي تدخل فيه. في العام الجديد باش نولي نعمل sport، باش نتلهي ببدني وهيك الحاجات هذوك. باهي، OK، كي نحط انا هدف هكاك نتاع العام الجاي باش نعمل sport، ماهوش spécifique، ماهوش واضح. Donc انا شنو باش نقول؟ مثال كل مثال 3 ايام في الجمعة باش نولي نعمل مثال marche نتاع 15 minutes في النهار. هذا هو واضح، حاجة نجم نعملها، مش كيما مثال باش خاطر كي باش نخليه في ال vague نتاع هاتا ونعمل، فهمت، تتعدى الجمعه. الجمعة نمشي نعمل abonnement salle de sport، اتو نمشي نعمل sport، اي ما réellement ما عندكش خطه معناها. Voilà. نجم مثال نعمل مرة في الشهر ونقول هاني عملت. اي صحيح. به، الخاصية الثانية انه لازم يكون mesurable، يعني ال progrès نتاعو نجم نقيسه باش انا نعرف روحي فين وصلت. مثال انا نقول في العام الجديد باش نولي نقرا كتب. به، OK، نحسب قداش من كتاب قريته. هكاك اقرب شويه. اي voilà، بتاع انا باش نشوف روحي فين قاعد، معناها انا وين وفين ماشي. مثال باش نقول انا في كل يوم باش نولي نقرا مثال ثلاثة صفحات، خمسة صفحات. آه نسخ باش تقول لي كتاب ولا ما نجمش نقرا كتاب كامل في نهار الحقيقه، mais de toute façon oui، تنجم هكاك تحسب ال progrès نتاعك، حاجه تشجع هكايا voilà. حتى في ال révision مثال توا لازم نحط مثال نقول كل باش نحضر وباش نقرا هيك، هذيك يقعد في ال vague. اما كي انا je نعمل chapitre من كل matière par exemple. voilà، والا مثال في 3 ايامات الاخرانيين نتاع الجمعه. انا كل واحد وال rythme نتاعو، كل واحد وشنو يحب، مش بالضرورة تكون الناس الكل كيف كيف، mais l'essentiel اللي انا نكون منظم الحاجات اللي باش نعملهم. الحاجة الثالثة اللي هو يكون atteignable، معناها قابل للتحقيق selon les ressources اللي عندي و selon les compétences نتاعي. معناها لازم تكون الهدف اللي انا حطيته زاد ماهوش بعيد ياسر على الامكانيات نتاعي وعلى القدرات نتاعي. مثلا باش نقول انا في العام جيت باش نشري دار وباش نعمل كرهبه، حاجات مثل انا ما عنديش les ressources اللي مثل يخليوني نعمل هيك الهدف هذاك، فهمت؟ ما لازمش تكون حاجة ماهيش واقعيه. خلطنا SMAR. R، voilà. Réaliste، معناها الهدف اللي انا باش نحطه يكون عنده معنى و كيما نقولوا احنا pertinent، مفيد بالنسبة لي انا مش بالنسبة للعباد. اي bien sûr. ما خاطر ساعات احنا كي نشوفوا مثال soit العباد تحب نولي نمشي نعملها، soit انا rien que باش نتبع باش نولي. حاجة تخص حياتنا نحن، شنو اللي نعملوا، que ce soit تابع الخدمة ولا تابع حياتنا الشخصيه، كل واحد وشنو قاعد يعيش، كل واحد كيفاش حياته ماشية وال rythme نتاعها، donc لازم حاجة réaliste بالنسبة لنا نحن. نخدموا بال T. باهي، temporel، لازم يكون مثال نحط كيما ال deadline. مثال انا باش نعمل حاجه، je vais fixer مثال هدف، لازم يكون مثال باش نحط نقول الحاجة هذه باش نعملها في 3 شهور الاولانيين. باش انا من بعد نرجع ونشوف. تقيم وقتها. voilà، ونشوف روحي، ماني خاطر كي تبدا فما une date fixe ما نتسيبش، خاطر الهدف اللي ما عندوش وقت معين يتنسى. Donc انا نحط une date fixe، هاو شنيا مثال هاو في المدة الزمنية هذيا باش نعمل كذا وكذا، باش انا نجم نكون منظم ونحصر روحي كيما نقولوا احنا في وقت. La méthode SMART هذه هي. Voilà. La méthode SMART، شنو اللي لازمنا نعملوا بالنسبة لعام 2026؟ Voilà. باش نجموا نقيموا. En fait راهو التغييرات ما يصيروش، التغييرات الكبيرة ما تصيرش دفعه واحده. Voilà، معناها لازم نعملوا على هيك الخطوات، voilà، الخطوات الصغيرة هما اللي يصنعوا الفرق. ما نستناوش surtout ال motivation على خاطرها تمشي وتجي. الانضباط والاستمرارية هما اللي نجموا يحققوا معناها الاهداف. Exactement، merci beaucoup الاخصائيه النفسية ايناس الشعنبي d'ailleurs اللي كنت معنا اليوم، كيفاش نقيموا عام 2025، surtout كيفاش نجموا نحطوا اهداف العام الجديد بطريقة واضحة وواقعيه، وكا قلت لكم la méthode SMART، وتنجموا تتبعوا بالضبط ال steps الكل على الفيديو اللي تلقاوها على ال page Facebook نتاعنا Mosaïque FM وبنة FM by Mosaïque FM. Merci beaucoup اكيد مرة اخرى ايناس الشعنبي، bonne année، bonne année ايناس، يعيشك. Alors هكا هو، يلا وصلنا الاخر فسر لي بالنسبة لعام 2025. من بعد شوية تلقاو اسكندر ابراهيم في récap CAN، اكيد حصيله ما بعد الماتش اليوم، ولكن قبل الجميلة غفران العكرمي في.